مالك ايوب؟ لا، غدا تصبح نبدل joint كيلا. علاش؟ غدا رمضان. ما غدا ندير اللوبيا طول. يلا سير. ناري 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 ناري، مسخوط صحيح صحيح بطاقة. اخوان، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اخوان، غدا كاين شهر رمضان الكريم، كنقول لكم كاملين مبروك وعواشركم. كنشكركم الاخوان على les commentaires والتشجيعات ديالكم في الحلقات اللي فاتوا. اخوان، باش تدعموا هذا المحتوى ما تنساش دير abonner ودير like. غيكون ان شاء الله الجديد في المحتوى، غيكونوا حلقات رائعين. اليوم قررنا انا وبعض الاصدقاء ان شاء الله غادي جينا هنا للبحر ديال المحمدية ان شاء الله باش نطريسوا، ونتمنى ان شاء الله تكون شي حصيله رائعة ان شاء الله. وحاليا غادي نقدم لكم الاصدقاء ديالي. اخوان، ومعنا سي ايوب. الله يحفظك ودي السي ايوب. وايوب، مرحبا بك. مرحبا، الله يحفظك، الله يبارك فيك. اخوان، ايوب راه صديق ديالي من الله يكبر بك، الله يحفظك ليا. مكحلاك طيب ثلاثه. نديروا معاه شي حلقة ان شاء الله. مرحبا مرحبا، بغينا نشوفوا هاد الاجواء ديال مرحبا. ديال البحر حتى هي كي دايرة، ونشوفوا الاجواء زوينة ولا خايبه، واش احسن من الصيد ديال السلاك ولا القصبه. مرحبا. ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. مرحبا اخو ايوب. مرحبا. اخو ايوب، الاخوان اول مرة غادي يصيد في البحر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. والإخوان نطلبوا واحد التيسير. الصديق حتى هو كان، تقدروا تعرفوه تقدروا ما تعرفوش، اللي هو علاء، راه هو صاحب في البحر. حاليا الاخوان كما كتشوفوا العدة ديالنا هنا غادي نهزوها وتوكلوا عليها. ايوب، كنت غنساو الماء. وين؟ يا بسم الله. عديك عديك. ايوا بيكي اللور. طبعا راه نجيبو البن. ياجي وقف. الخير. وجبده. والله الا جبده منظر خر هذا، والله الا هواية اخرى، سبحان الله. راه هذا البحر. الاخوان راه شحال هادي ما صيدت، كنتوصل تقولوا من الصحراء. نتمنى ان شاء الله تكون شي حصيله اليوم ان شاء الله. اخوان، حاليا وصلنا عند خويا علاء. وعلاء، مرحبا بك. الله يحفظك، الله يحفظك، مرحبا بكم، مرحبا بالمتتبعين ديال السي ايوب. الله يحفظك يا خويا. ونتمناو ان شاء الله تكون في فراجه زوينة. علاء، عرفتي عليا. الله يحفظك. ان شاء الله. واش كاين في الاخوان؟ لا، في يد الله، حنا في يد الله. ما صيدش هذه هانيه. لا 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 لا، ضروري ضروري شوية. غنبيع شوية الماكلة. غنحاولوا معاه شوية ان شاء الله، لا يستر فيه الله. مع الله. ونتمنوا من الله خير ان شاء الله خويا. مخلوط الماء. التخلويض راه كتجيب الحوت. التخلويض كتجيب الحوت. الدرع البيوضيه. اخوان، حاليا غنجيبو الصبر. هاد الصبر ديالنا تقريبا. الاخوان حاليا اول رمية نقولوا بسم الله. سير عمر. خويا علاء، ما تقولش غتجرب حتى البوبيت تا هو. سخون. دابا شنو الطعمات اللي جربتي اخو؟ دايرين راس ديال بوطال. زيد. دايرين البطاطا. زيد. ودايرين البطاطا درتها انا، عاد عرفنا هذيك. انت اش درتي؟ اش درتي في هذيك القصبة ديالك؟ دايرين زناتيه، دوده زناتيه. الله. نشوفوا البوفير. الا ما كلاش على هادشي راه ما باغيش. جربوا دمو. اخوان معنا ايوب اول مره غادي يصيد. طبعا غتبغي تجر لك صغر انت تبقى هنا تجرب البديه. عندك غنفوت تصيفط لي القصبة كاملة تصيفط لي. ها هو خسرنا قصبه. دير موطور لاخر. يلا سير. ناري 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 مسخوط صيفطها صيفط مسخوط جاب الله ما رتيش قصبه. هذه غادي نوجدوا واحد الكيكه ديالنا، غادي قهوة من بعد نصاوبوها. يا بسم الله كوكب عندكم نرميها. نشيلو واحد شوية صح بس. كب سماك الله الحق. اخوان معنا السي عبد الحق خرايس، هو تلاقينا معاه صدفة في المصيد. دابا وراني واحد الشرفة وصيدو مطنطن البارح بصح والراحة. الله يعطيك الصحة. واش قاصح ولا؟ لا دار شرب ويلي. درت اخويا نتربو. يلا مرحبا. بالخير مرحبا. جا كيضرب الموج. وصاب ايوب يصيد علاء. ها؟ صبعي كنت غنطيروني. لا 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 قلت بوحده اللي تجرب. لا لا فين هي الليمونيه؟ اوسطانيه؟ هذيك اللي من لهيه صفراء. صفراء هذه هذه. نمشي نشوفها تكون شي حاجة الاخوان. سمعتوا على الكاميرا؟ والو والو الاخوان، غادي نقادو هاد الطعمه. المغربية ان شاء الله. هاي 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 العلاء. علاء تعلمتي ترمي. القسمة ديالي مالها رائعة. اخوان وجدت واحد الدكيكه رائعة اللهم بارك. وزاكوره شربات شاي. انا شي كرافيتا زاكوره نديروها لهذا، شي كرافيتا نديروها لهذا. ما حفظك زاكوره. دراري باش تشرب اتاي وخبز اتاي. خبز تا زاتاي تا باغي الخبز حتى العشاء. يا بسم الله. بسم الله. يا بسم الله. بسم الله زاكوره. وزاكوره. هاك سيدي الصحة والراحة، الصحة والراحة. ضروري تشربها علاء، تم تشرب دابا. بسم الله. الكيكه ديال البناية جات. او والله الا جات اخوان ديال البناية. ود الراس. يا ما غطلع الفراجه وغنضحك تضرب شي بيس. ان شاء الله. هاك اخويا علاء. والو وعلاء. يلا فقشي ولا؟ عياونا. الصحة والراحة اخويا. يلا ضرباتك فيقه. الاخوان من قبيلة راه ما صيدنا حتى شي حاجة، وقبيله درت بطاطا، عاود بدلت عاوتاني درت كروفيط، وحاليا درت الصباع ديال الروطال. ونتمنى ان شاء الله تكون شي حصيلات الليلة. مازال اخوان غنبقاو نصيدو حتى 12 الليل ان شاء الله يبغى الله. مازال غير التصق، مازال الاخوان غير التحق بينا واحد الصديق ديالنا اللي غتكتشفوا مفاجاة ديال هذه الحلقة. فايتكم شفتوه. يا بسم الله. يا بسم الله. الاخوان حاليا كيوصل عندنا سي السعداوي. السلام عليكم. السعداوي مرحبا بك. الله يبارك فيك اخويا. ايوب كيف وصلت يا اخويا؟ والله الا بخير، حتى سالينا الخدمة عاد جينا. مرحبا بك اخويا. الله يحفظك، الله يبارك فيك، الله يكبر فيك. ارتاحوا رمينا الصناره اخويا. يكون شي صار عندك اخويا. وعلى مولانا. الله على مولانا. الله. وتبارك الله على الرياس. علاء وفين هو اخويا هذا الحوت هذا؟ فين مشى؟ ما صيدنا والو، غادي نصاوبو قهوة ان شاء الله. يا بسم الله، ناخذ شوية الماء. الحوت صايم واقيلا الدري. وعلاء الحوت صايم واقيلا اخويا ياك. هادي فيها البراكه لداخل، هاد فالعيب هاد. ها ناس يا بسم الله. نستداو. بسم الله اخويا علاء، بسم الله. طب زكريا بعدا حقا، زكريا جا ولا مازال؟ بسم الله اخويا زكريا. زكريا اخوان ما بغاش يبان في الاضواء، عنده شي حساب مع شي واحد اليوم، عندك شي حساب شي واحد بغات يشوفك. هذا اخو هاك اخويا، لا مصور هو الاول. جات ناضيه، نزيدو لها شي واحدة اخرى. ودابا شوفوا صاحبنا الجابين هنا. با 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 اسيدي، الله يخلف، الله يحفظك ليا. بسم الله الرحمن مع البرد هذا هكا. هلا الصحة والراحة على راسي. اخوان والحوت راه داير اضراب، حنا باقي معاه تشاوح الله. بسم الله. هذه خبيزه الاخوان صوت البارح في الدار، على اساس غناكلها في البحر اليوم. بسم الله. خليها تسخن. اخوان جربنا جميع انواع ديال الطعوم، جربنا الروطار، جربنا البوفيت، جربنا الدودة، جربنا البطاطا، درنا السيبيا، روطار، والو ما كاين حتى شي حاجة، والو ما كيقايش نهائيا. ومازال حنا مطولين شوية، ان شاء الله نتعشاو، صيدنا شي حاجة ما صيدناش غنمشيو بحالاتنا ان شاء الله. اخوان حاليا وجدات انا السعلاء، الله الله الله، خبيزه في البحر. شد لي ايوب هاد اللعيبة هادي، فرق الخبز. دابا غنزيدوكم فاصوليا، شي السحور ديال رمضان ان شاء الله باين غيبدا عندكم داكشي ناضي. انا ما كاين حتى حد في الدار، قال لي راسي صاوب اللوبيا وخبيزه، حنا صاوبنا لكم. ايوا المرة الجاية غنجيبو غنعجنو نديرو. اش غنديرو المرة الجاية؟ علاء غنعجنو غنديرو شي خرجه في رمضان. لا غادي نضل. الله اخويا السعداوي، الله يحفظك ليا. هلا فين هو الحوت اخو؟ الحوت باقي صايم ما صحيح. ياك سيدي. حتى 4 الصباح عاد باش غي نبقاو معاك حتى 4 الصباح. خشي خشي الحناكه خشي. بياج ديال بن حمد. مالك ايوب؟ لا غدا تصبح نبدل الجوان كاين. علاش غدا رمضان؟ ما غدا رمضان اللوبيا طول. هانتوما الاخوان تقول ما تهليناش في الاخوان. وين السعداء؟ الكابل ديال الفريني. صحتكم. اخوان كما شفتوا معنا تعشينا سالينا ودابا خرجنا من البحر حاليا. كيف قلنا لكم قبيلة جربنا جميع انواع الطعوم، والو الصيد ما كاينش. كنشكر جميع الاصدقاء اللي كانوا معنا في الخرجه. خويا سعداوي كنشكرك بزاف. شكرا لك. مبروك واشرك. على الاستضافة ديالك. الله يحفظك ليا. ونشدوا الحوج مرة اخرى ان شاء الله، ان شاء الله يحفظك ليا. كنشكرك اخويا علاء. الله يحفظك، ان شاء الله مرة اخرى تكون فراجه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. ندير الكوفي ان شاء الله. وكنشكرو بو ايوب. المرة الجاية ان شاء الله نديروا ال complet. ان شاء الله نديرو ان شاء الله السلاقه. مرحبا اخوان راه عندو شي سلاقه، اللهم بارك، دايرين غنديرو شي الصيده ديال السلاقه ان شاء الله. ان شاء الله خير ان شاء الله. اخوان كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، وكنقول لكم واش مبروكه، والسلام عليكم.